هاد البلاصه اللي كتشوف فيها طواليت جات تحت الدروج في واحد البارطمه سفليه ديال المستفيدين، ولكن ما غتبقاش بحال هكا، غتولي بحال هكا، وفي الجهه المعاكسه ديالها غادي تولي بحال هكا. يعني ما غاديش تندم الا تبعتي الفيديو. نبداو على بركه الله. هنايا كنقراطيو في الجليج، ضروري خصنا نحيدو الجليج القديم باش نركبو الجليج الجديد. الجليج القديم اللي كنقراطي فيه ما لقيتش معاه شي صعوبه، كان ساهل شويه في الكراطاج ديالو. وهاد القضيه ديال تلقى الكراطاج ساهل كاع كتعجب الحريفيه. الناس كتني ركابيه على شي قصريه ديال الكسكسو، وانا هنا تنيت ركابيه على ديك الدرجه اللي عاليه ديال الطواليط البلديه، لاننا ما دمنا غنرجعوا الطواليط روميه مثل عندنا ما نديروا بها الدرجه هذه. من الاحسن تكون مقادة على الارضيه ديال الدخله ديال الباب. هنايا كنبني فيها هذا الحيط باش نزيد في المساحه ديال الجهه اللي غيدار فيها الدوش من الجهه ديال الدروج العاليه، لان هذيك الجهه كانت عندي فيها غير 40 سنتيم، وانا على الاقل خاصها تكون عندي 90 سنتيم، 80 سنتيم ديال البلاصه اللي غيكون فيها الدوش، و10 سنتيم تبقى مسافه ما بين الباب والدوش. هنايا كيف ما كتشوفوا قطعت بليمون هذيك البلاصه باش بلا ما يتهرس هذاك الجليج اللي كاين تحت الدروج، وفي نفس الوقت يساعد في التكلفه ديال الميزانيه اللي غتخسر على هذه الخدمه هذه. هنايا كيف ما كتشوفوا سديت هذيك البلاصه اللي كاينه تحت الدروج، وخليت واحد البويب من يحطوا شي حاجه اللي بغا يحطوها في هذيك البلايصه. دابا جا وقت الدريساج ديال الحيوطه ونقادوهم باش نلصقوا عليهم الجليج. كيف ما كتشوفوا بدينا نلصقوا في الجليج ديالنا، وصلنا للمرحله ما قبل النهايه تقريبا. ونتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا، وكل واحد يدير لنا شي تعليق يكون زوين اللي عجبته هذه الخدمه هذه.